حجة رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. فقلت نعم إن جدك وأخاك تحت الكساء. فأذن الحسين نحو الكساء وقال السلام عليك يا جدا، السلام عليك يا من اختاره الله، أتحزنني أن أكون معكما تحت الكساء؟ فقال عليك السلام يا ولدي ويا شافع أمتي، قد أذنت لك فدخلا معهما تحت الكساء. فأقبل عند ذلك أبو الحسن علي بن أبي طالب وقال السلام عليك يا بنت رسول الله. فقلت عليك السلام يا أبا الحسن ويا أمير المؤمنين. فقال يا فاطمة إني لشم عندك رائحة طيبة كأنها رائحة في وجه رسول الله. فقلت نعم ولديك تحت الكساء. فأقبل علي نحو الكساء وقال السلام عليك يا رسول الله، أتعزمني أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال وعليك السلام يا أخي ويا وصي وخليفتي وصاحب لوعي، قد أذنت لك فدخل علي تحت الكساء. ثم أتيت نحو الكساء وقلت السلام عليك يا أبتا يا رسول الله، أتعزنني أن أكون معكم تحت الكساء؟ قال عليك السلام يا بنتي ويا بضعتي، قد أذنت لك فدخلت تحت الكساء. فلم نقدم من جميعا تحت الكساء خضع برسول الله بدا في الكساء ورفع بيده اليمنى والسماء وقال أنه فإنه لا يهل بيتي وقاستي وحامتي، لحمهم لحمي ودمهم دمي، يعلمني ما يعلمهم ويحزنني ما يحزنهم. أنا حرب لمن حاربهم وسلم لمن سالمهم وعدو لمن عاداهم وحب لمن أحبهم، إنهم مني وأنا منهم. فاجعل سلامك وبركاتك ورحمتك وغفرانك ورضوانك علي وعليهم، وأظهر الويس وطهرهم تطهيرا. فقال الله عز وجل يا ملائكتي ويا سلطان سماواتي، إني ما خلقت السماء مبنية ولا أرضا ولا حلة ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضية ولا فلكا يدور ولا بحرا ولا فلكا يسري إلا في محبة هؤلاء الخمسة الذين هم تحت الكساء. فقال الأمين جبريل يا رب ومن تحت الكساء؟ فقال عز وجل هم أهل بيت النبوة ومعنى رسالتهم فاطمة وأبوها وبعدها وبنوها. وقال جبريل يا رب أتحزنني أن أحبط على الأرض لأكون معهم سادسا؟
فقال الله عز وجل نعم قد أجبت ولد فعبد الأمين جبريل فقال السلام عليك يا رسول الله أوعلي على يقول السلام ويخشك بالتحية والإكرام ويقول بعزتي وجلالي إني ما خلقت السمع مبنية ولا أرض ضحية ولا قمرا منيرا ولا شمسا مضيا ولا قلبا يدور ولا ولا كنت يسير إلا لأجل محبتكم وقد أذني أن أدخل ما أقوم فأن تعذرني يا رسول الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وعليك السلام يا أمين وحي الله إنه نعم قد أذنت ولد فنافق جبريل معنا تحت الكساء فقال لأبي إن الله قد أوحى إليكم يقول إنما يريد الله ليذهب عنكم رجس البيت ويطهركم تطهيرا. فقال علي لأبي يا رسول الله أخبرني ما لجلوسنا هذا تحت الكساء والفضل عند الله. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم والذي بعثني بحق النبي واصطفاني برسالة نبيا ما ذكر قولنا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبينا إلا ونزلت عليهم الرحمة وعفتهم الملائكة واستغفرت لهم إلى أن يتفرقوا. فقال علي عليه السلام إذا والله قلنا غفانا شيئتنا ولبنا الكعبة بلند الصلاة. فقال أبي رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يا علي والذي بعثني بلند النبي واصطفاني برسالة نبيا ما ذكر قولنا في محفل من محافل أهل الأرض وفي جمع من شيعتنا ومحبينا وفي محموم إلا وفرج له همّا ولا مغموم إلا وكشف له همّا ولا طالب حاجة إلا وكان له حاجة. فقال علي عليه السلام إذا والله قلنا وسوعدنا وكذلك شيئتنا قالوا وسوعدوا في الدنيا والآخرة ورب القضاء. बारदीगर बुलंद कर सलवात। मिलस की कबूलियत के लिए बुलंद